خروجة الويك اند دايما بتكون أكلة حلوة مع ناس حلوة، مع أهلك بقى، مع أصحابك. المهم إن احنا ننبسط بأكلة حلوة. اعملوا بقى سيف للفيديو ده عشان هتحتاجوه قريب لو انتم من عشاق المندي والمصبي والمدفون والمضغوط والمقلقل. النهارده هنقول لكم على مطعم من أقوى مطاعم المندي في دبي والشارقة وأبو ظبي وعمان وقطر. الناس بتجيله مخصوص من كل حتة في العالم. مطعم زمزم، المطعم اللي بيتميز بشياكته، ده غير كمان إن جلساته مختلفة حسب اللي بتفضلوه. طبعا عندهم كمان جلسات بخصوصية. المنيو عندهم هتلاقوه كبير جدا ومتنوع، بيرضي جميع الأذواق. اول ما بتعملوا الاوردر بتاعكم بينزل لكم الاول الشتني وشوربه الحنيذ مع الدقوس. اول حاجه طلبناها الفحصه مع الخبز، يا لهوي لو نقدر نوصف لكم جمالها. لحمه كده يا جماعه متفتفته ودايبه جوه طاجن مليان في البصل والطماطم، يدخل كده الفرن ويخرج لكم مع العيش الخطير اللي لازم تجربوه. العيش ده اسمه الملوح، الخبز اليمني، فظيع يا جماعه. وبعدين طلبنا لحم حنيذ خروف ضلع، وده بيطلع معاه رز من اختياركم، بخاري او مندي او ميكس، وده طبعا ينفع للعائلات واللمه. قمنا لابسين جلافزاتنا ونزلنا بقى عليه بالصوصات المختلفه. وعايزه اقول لكم كمان جربنا حاجه جديده عمري ما جربتها في حياتي، ان انا احط عسل على اللحمه، وطلعت خطيره خطيره خطيره. بصوا يا جماعه اللحمه دايبه حرفيا ازاي ومستويه مظبوط ازاي. عايزه اقول لكم كمان لازم تجربوا في مطعم زمزم مصبي الفراخ، ده مش طبيعي يا جماعه، يعني ده من وجباتي المفضله دايما في زمزم. وبعد ما تخلصوا الاكل تحلوا بقى احلى تحليه، ينزلوا لكم بالقهوه العربي مع اللجيمات اللي هي لقمه القاضي، وده بيكون فري من المطعم ليكم. واحنا طلبنا كنافه بالمانجا زياده.